غريب البني آدم، عايش كل حياته جبار وقاسي، بس لما بيقرب من الموت فجأة بيخاف، بيصير طيب وحنون وبده العالم تسامحه. لكني هلا عم بتطلع بعيونك وما عم لاقي ولا أي جواب. يارا، يارا. إذا سامحتك رح يتغير اللي أنا حاسسته. الله يسامحك. هيك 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 بهاي البساطة، هيك سمعت اللي بدك إياه ورحت. وأنا شو؟ أنا شو؟ أنا كيف مرتاح؟ لك حتى بهي، حتى بهي.